ممكن اقول لكم سر، بس هيبقى سر ازاي بقى؟ وربنا خلق المشركين دول ليه؟ ما هو سبحانه وتعالى كان يقدر ما يخلقهمش اصلا، صح؟ هل اشراكهم يضر الله في شيء؟ لا يضر الله في شيء. وربنا سبحانه وتعالى هل هم يقدروا يبقوا مشركين غصب عن ربنا يعني؟ يبقى بإرادة مين؟ ولذلك هنا يقول لك ايه؟ وجعلنا على قلوبهم أكنة، ربنا هو اللي جعل أن يفقهوه وفي آذانهم وقرا. مين اللي حط لهم؟ ربنا. لو شال الحاجات ديت هيفقهوا ولا مش هيفقهوا؟ هيفقهوا. امال المشركين دول اتخلقوا ليه؟ المشركين دول ربنا خلقهم وتوعدهم ورهبهم وقال كل الحاجات دي عليهم علشان حاجة واحدة بس، حتى يظهر في الآخرة أقصى درجات الرحمة. أقصى درجات الايه؟ الرحمة والمغفرة. يعني انت لو انت مؤمن وربنا رحمك وغفر لك، ما انت مؤمن، صح؟ لو انت مؤمن وعاصي، ما انت مؤمن برضه. يعني ايه العصيان ده؟ انما تظهر الرحمة فعلا والمغفرة فعلا لما في اقصى درجاتها، في اقصى درجات الشرك، لما يبقى واحد مشرك وربنا توعده بكل الوعود وبعدين يقول له ايه؟ قد عفوت عنك. فتظهر الرحمة بقى، تظهر الرحمة في اقصى. ولذلك ربنا قال ايه؟ قال ان الله لا يغفر ان ايه؟ انت عارف يعني ايه لا يغفره؟ الناس بقى تتصور ان لا يغفر يعني مفيش فايدة. ان الله يغفر الذنوب جميعا، مش كده؟ الا طيب تيجي بقى للغة العربية، يا لغة اللي نزلت بيها القرآن، قول لنا يعني ايه يغفر، وقول لنا يعني ايه يعفو، وقول لنا يعني ايه يصفح. قال لك العفو ان تسقط العقوبة ولا تسقط الذنب. يبقى ده اسمه ايه؟ يقول لك عفى الرئيس عن المذنبين في يوم العيد. معناها ان العقوبة سقطت، انما هيفضل الذنب مكتوب ويبقى صاحب سوابق برضه. يبقى ده اسمه الايه؟ العفو. الصفح ان احنا نقلب الصفحة خالص. صفحت الزوجة عن زوجها، يعني ايه؟ المغفرة بقى انه عفى وصفح وأساب، دي اسمها المغفرة. اسمها ايه؟ حلو كده. فلو كان ربنا قال ان الله لا يعفو عن المشركين، يبقى كانت قطعت الامل خالص. انما لا، ما قالش يعفو يعني ممكن يعفو، وما قالش ان الله لا يصفح يعني ممكن ايه؟ قال ان الله لا يغفر. واخد بالك؟ بمعنى ان ربنا ممكن يصفح، ممكن يعفو، انما مش هي ايه؟ مش هيغفر. ولو غفر لزادت كمان، يعني هو احتفظ بانه ما بيغفرش عشان تظهر بقى غاية درجات الايه بقى؟ يوم الايه؟ بس الكلام ده بقى ما بيتقالش كده على الملأ في الناس لكل الناس، لا، الناس بيتقال لها نسخة السيناريو المعروفة الشرعية، ان اللي يعمل كذا يدخل كذا، واللي يعمل كذا يدخل كذا، والمشرك ده كذا. دي اسمها النسخة الايه؟ الشرعية، قبل تدخل عامل الرحمة في هذه الايه؟ النسخة الشرعية، حتى تكون نسخة حقية. فهمت؟ يبقى باطن الحقيقة شيء وظاهر الحقيقة ايه؟ شيء. انك انت لو قلت للمشرك يا عم انت حلو قوي كده، يقول لك طب ما كويس نشرك بقى. انت واخد بالك؟ انت وديته في داهية. لا، الواحد ما يقولش كده. الواحد يقول اللي يعمل طاعة هيدخل الجنة، واللي هيعمل معصية هيدخل النار، والمشرك ده مخلد في النار.
هو ده الذي ايه يقال. انما ما يعلم غير ما يقال. يعني الواحد يعلمه في خاصية ذاته حاجة، واللي يقال حاجة ايه تاني. بس تبقى عارف جواك ان ربنا رحمته سبحانه وتعالى لا يتعاظمها ذنب ولا يتعاظمها شرك ولا يتعاظمها كفر ولا يتعاظمها شيء. هو لو الدنيا كلها كفرت واشركت هل هذا سيضر الله في شيء؟ لن يضر الله في شيء.